مرحبا يا صديقاتي، أقدم لكم في هذا الفيديو أقوى كريم ليلي بالفازلين يزيل التجاعيد حول العين وتحت العين، يزيل الانتفاخات تحت العين وترهل الجفون والتجاعيد حول العين، ويمكنك استعماله حتى لتجاعيد البشرة. إنه من أقوى الكريمات الموجودة في قناتي التي تزيل انتفاخ الجفون والتجاعيد حول العين، تغذي المنطقة بالكولاجين. كريم ليلي ضد التجاعيد تحت العين، ترهل الجفون، الأكياس تحت العين، الدوائر الغامقة تحت العين. ضعي ملعقتين كبيرتين من الفازلين في وعاء، اختاري أي نوع فازلين متوفر عندك. أضيفي إليه ملعقة كبيرة من زيت جوز الهند، يمكنك استبداله بزيت ثانية مناسبة لنوع بشرتك. أضيفي إلى هذا المزيج العسل الصافي النقي، عسل المانوكا أو أي نوع عسل متوفر عندك، لأنه مرطب للبشرة ويزيل التجاعيد تحت العين. أضيفي ملعقتين صغيرتين من زيت الزيتون البكر، يمكنك استبدالها بزيت اللوز الحلو، يمكنك إضافة زيت الخروع. ضعي المزيج في حمام مائي ساخن بنفس طريقتي في الفيديو. قومي بخلط المزيج جيدا بالملعقة حتى تذوب كل المكونات. بعد ذلك أضيفي إليه جل الألوفيرا 3 ملاعق كبيرة أو ملعقتين. اخلطي المزيج جيدا حتى تتحصلي على كريم. ضعيه في جرة. يمكنك الاحتفاظ بالمزيج في الثلاجة لمدة شهر. استعمليه كل ليلة قبل الذهاب إلى النوم. طبقيه على دائرة العينين، مساج بأطراف الأصابع، تدليك خفيف واتركيه طوال الليل. صالح لكل أنواع البشرات، يمكنك استعماله على البشرة كاملة والرقبة. يزيل الدوائر الغامقة حول العين، كما أنه يخفف من وجود التجاعيد وترهل الجفون. يمنحك عيون ساحرة جميلة. طبقيه كل ليلة. أتمنى أن تتابعيني على انستغرام، أنشر كذلك وصفاتي في فيديوهات قصيرة. سأترك لكم رابط الانستغرام في وصف الفيديو.